راضية. فانا اختاريت بسكوت لان هي احسها قريبه علي، لان جنوبيه واحس. ممكن نسمع منها شوية؟ نسمع بسكوت. أويلي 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 أويلي. حبيبي كان نجم ويلوح بسماي، أذوبا من نسمع يصيح. حبيبي كان نجم ويلوح بسماي، أذوبا من نسمع يصيح بسماي. عجب يا عين شو تبكي، عجب يا عين شو تبكين بسماي، وتبكي دموم على راح الندي. بسكوتاوين بسكوت يابا ما وريجيحة، فضحني دمعي العين قدر يسكب عليها. وبسكوتاوين بسكوت يابا ما وريجيحة، وفضحني دمعي العين يبا يكتب عليها. لبكي واهي اللي العين الناس تلوم ما مضيع بالعرب صبي مضيع وين والدمع يجري. تركت مقطع. Okay. اي اغنية عربية وعراقيه تمنيت ان تغنيها؟ عربية وعراقيه. او عراقية تمنيت تغنيها؟ والله كثير الاغاني الحلوة يعني، وكثير الاغاني العراقية، بس انا اغاني حلوة العراقية، والعراقيه دائما. عندك شيء جديد؟ انا عندي شيء جديد، عندي يعني واضعين اللمسات الاخيرة على كاسيت مواويل جديد يعني. ان شاء الله راح ينزل بالاسواق خلال الشهر القادم. ان شاء الله. وان شاء الله راح يسمعوه الجمهور. هذا الالبوم يتضمن كم اغنية؟ مو البوم، يعني البوم مواويل بس يعني. مواويل. واحنا عاملين له يعني الناس راح يسمعوه بشيء مختلف. هذه المواويل من شاعر واحد او من؟ لا، من عده شعراء يعني، شاعر كريم العراقي والشاعر كاظم السعدي والشاعر عادل محسن والشاعر حامد الغرباوي والشاعر حسين الشريفي وسمير صبيح وكاظم اسماعيل القاطع وكل شعرانا العراقيين يعني. Okay، نريد نسمع اغنية جديدة من البوم حاتم الاخير. نسمع اغنية تبين بالكذب حبكم، تبين امر ما يهمكم، تبين ما تحبوني وبعض طيب نكرتوني وعذاب هواي يسعدكم تبين. صدق يعني تبين؟ تأكدت؟ الله.